حلاوة الذكر. الذكر زاد المتقين. الذكر يدخل على القلب الحزين فيدعه ضاحكا مسرورا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ونبينا صلى الله عليه وسلم هو سيد الذاكرين، كان بأبي هو وأمي يذكر الله في كل أحيانه. ملك الملوك ربنا إذا ذكرته أيها العبد يذكرك. أنت متصور الشرف الذي ينالك إذا ذكرك الله يذكرك باسمك في الملأ الأعلى ويباهي بك الملائكة، أي شرف. استمع إلى قول الله تبارك وتعالى: واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. فاذكروا الله. الذكر منزلة القوم الكبرى التي منها يتزودون وفيها يتجرون. ذكر الله عبادة كل الكائنات. قال تعالى: يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. قال جل جلاله: سبح لله ما في السماوات وما في الأرض. مرة يقول سبح، مرة يقول يسبح، لتفهم أن هذا التسبيح من الأزل وإلى الأبد، الكون كله حواليك يذكر الله وأنت الوحيد الغافل. يا غافل استغفر الله رب البرايا، استغفر الله من الخطايا. يمر عمري يميل ظهري، يلوح قدري على مدايا. حق الله علينا أحبتي في الله أن نذكره ولا ننساه. اعلم حبيبي في الله أن ذكر الله له لا يذكر ربنا إلا بما شرع في كتابه أو في سنة رسوله. اثنين، لازم الذي يذكر الله يتدبر ويعقل ما يقول. الأدب الثالث خفض الصوت إلا في المواطن التي أمر الشرع بالجهر فيها بالذكر. أرجوك قبل أن تذكر الله طيب الفم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. خلينا الذكر كده، يلا يا عم اذكر ربنا، ويفضل المريض يذكر ربنا يذكر ربنا. نقيس الضغط، نتعجب الضغط بينخفض عند هؤلاء اللي بيذكروا مع التمرينات مع الدواء. فقلنا ألا بذكر الله تطمئن القلوب. قال الحسن البصري: تفقدوا حلاوة الإيمان في ثلاثة أشياء فإن وجدتموها وإلا فاعلموا أن الباب مغلق. تفقدوا الحلاوة في الصلاة وفي ذكر الله وعند قراءة القرآن. نسأل الله عز وجل أن يفتح أقفال قلوبنا بذكره.